مرحبا بكم في موقع قرايتي بوان افيك عادل. المهم هاد الموقع تكريا في هاد الاحداث هادو ديال الحجر الصحي. كنصيحه نحاولوا نستغلوا هاد الحجر الصحي فيما هو مفيد، ونحاولوا نتغلبوا على كاع المشاكل اللي كنا كنتعرضوا لها في الرياضيات والفيزياء ولا بجميع المواد ديالكم كاع، خصوصا في الفيزياء والرياضيات، ونرجعوا بوجه اخر وبقوه جديده وبنفس جديد للدراسه ان شاء الله ملي غتستأنف. المهم هاد الموقع الهدف ديالو هو انه يعاون جميع التلاميذ اللي راهم في بيوتهم وجالسين في بيوتهم نهرسوا الملل ونحاولوا نستغلوا الحجر الصحي هذا لاننا ما كنخرجوا ما والو، نستغلوه في اننا نقوموا راسنا ونرجعوا بنفس اخر. اللي كان كسول غيولي مجتهد، واللي كان مجتهد يزيد يولي مجتهد، واللي كان ما كيحملش الماط غيولي يبغي الماط، واللي ما كانش يحمل الفيزيك غيولي يبغي الفيزيك. المهم انا هنا للاجابه على الاسئله ديالكم حاول تختار جذع مشترك علمي لانهم هما لا باز ديال البكالوريا، وخصوصا في ماده الرياضيات. دونك حنا هنا هذا الموقع نبقاو نديرو فيه تمارين ديال الرياضيات والفيزياء، ونتمنى الله يوفقنا لما فيه الخير ان شاء الله. يلا اليوم غنستأنفوا اول درس في المحور ديال الكهرباء اللي هو التيار الكهربائي المستمر، لو كورون إلكتريك كونتينيو. دونك هذا درس بسيط في محور الكهرباء، فيه شي شويه ديال الفهمه وندرتو العلاقات ديالنا وان شاء الله ما يكون غير خير. دونك بالنسبه لهذا الدرس هذا نحاولوا نبداو المحور الاول اللي فيه ليليكتريزاسيون بار فروتمون، التكهرب بالاحتكاك. دونك في هذه التجربه غنحاولوا نشدو دو باغيت، اون باغيت من ليبونيت اون باغيت من الفيغ، يعني من نوعين مختلفين، من مادتين مختلفتين. هذيك الباغيت ديال الايبونيت اون باغيت ديال ليبونيت غنشدوها وغنحكوها مع واحد الفارو ديال قط. مزيان، غنديرو واحد عمليه احتكاك مع فارو ديال قط. وبالنسبه للزجاج غنشدو ديك الباغيت وغنحكوها مع واحد المورسو ديال الصوفا. مزيان، في التجربه غادي نشوفوا اشنو غنلاحظوا. غنديروا جوج تجربات، غنشدو جوج دو باغيت من نفس النوع وغنقربوا من بعضياتهم ونشوفوا شنو وقع، وغنشدو دو باغيت ولكن يكونوا مختلفين، وحده من الفيغ وحده من ليبونيت ونشوفوا شنو وقع. دونك انا في هذه التجربه غنشد واحد دو باغيت من نفس النوع، يعني فيغ زجاج. دونك هنا هذا غادي نعلقو بخيط، ياك غيكون معلق هنا، وهذا غنشدو بيدي وغنحاول نقربو من بعد ما غادي ندير ليهم ليليكتريزاسيون بار فروتمون. مزيان، دونك شنو كيوقع غيبولسيون، كيوقع واحد التنافر بين القضيبين اللي راهم من نفس النوع. في التجربه الثانيه اللي هي كنشدو دو باغيت ولكن من نوعين مختلفين. دونك هنا نقدر ندير فيغ اولا ايبونيت في هذه. المهم هنا غندير فيغ مع ايبونيت، شنو غيوقع ليا؟ كيوقع ليا تجاذب. دونك هنا ميمكنناش نستنتجو دو زيسبيس ديليكتريسيتي. دونك يمكن نستنتجو، دونك هنا كيبان لنا بانه كاين شي حاجه سميتها شحن موجبه وشحن سالبه. دونك on peut donc en déduire qu'il existe deux sortes d'électricité. Par convention, l'électricité qui apparaît sur le bâton de verre est notée positivement et celle qui apparaît sur le bâton d'ébonite est notée négativement. Donc, بان لينا هنا بانه هذوك الشحن اللي كاينين في الزجاج يعني كيولي حامل لشحن موجبه، وبالنسبه لليبونيت حامل لشحن سالبه. دونك الغومارك اللي يمكن نستنتجو من التجربه هي انه كيوقع واحد التنافر بين جسمين من نوعين من نفس النوع، وتجاذب من جسمين من نوعين مختلفين. صافي، دو كور شارجي ديليكتريسيتي دو ميم سيني، نفس الشحنه يعني بليس ولا موان se repousse يعني تتجاذب. دو كور شارجي ديليكتريسيتي دو سيني كونترير يعني بليس موان ولا موان بليس ساتير تتجاذب. مزيان، شوف الفقره الثانيه ناتور دو كورون الكتريك. دونك هاد لا ناتور دو كورون الكتريك غنشوفوا جوج ديال الفقرات. الفقره الاولى يعني انا غنشوفوا لو كورون الكتريك دون لي كونديكتور ميتاليك، او الفقره الثانيه لو كورون الكتريك دون لي الكتروليت. دونك لي كونديكتور ميتاليك كنعرفو حنا بلي لي ميتال سون دي بون كونديكتور. شنو هما لي ميتال؟ الفلزات يعني الحديد، النحاس الى اخره. دونك هنا غنشد هنا كابل الكتريك مع واحد الجينيراتور. دونك هنا هاد لي نوتاسيون نعقلو عليهم. جينيراتور ديما
تيكون عنده هنا بلس. شفنا هادشي في الكاتريام اني، تيكون عند هذا القطب اللي كيكون هنا كبير هو اللي كيهز بلس، وهذا اللي صغير هو اللي كيهز موان. التيار الكهربائي ملي كيمشي دائما كيمشي من الزائد نحو الناقص، من القطب الموجب نحو القطب السالب. وانا مثلت لكم بهذا السهم الخضر. دونك هو بقى غادي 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 غادي، ها هو وصل هنا، بقى غادي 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 غادي، ها هو غيوصل هنا وغيوصل للقطب السالب. المهم التساؤل اللي يمكن نطرحو، شنو هو هادشي اللي داخل السلك اللي كتبان لنا هنا موان وفيها سهم، وغادي السهم غادي متعاكس مع اي؟ هادو هما الالكترونات. الا كان التيار غادي من هنا غادي هكا، الالكترونات كيمشيو عكس التيار الكهربائي، نعقلوا عليها. دونك حنا نعرفوا وحده بان اي كتمشي لنا من الموجب نحو السالب، والالكترونات كتمشي عكس، صافي، عكس التيار الكهربائي، يعني من السالب نحو الموجب. دونك هادشي اللي غنقولوا هنا. دون لي ميتaux les électrons libres se déplacent. دونك في المعادن الالكترونات كتحرك. elles circulent de la borne moins vers la borne plus à l'extérieur du générateur. دونك كتنتقل من القطب الموجب، من القطب السالب نحو القطب الموجب، هادو الالكترونات خارج المولد الكهربائي. Ce mouvement d'électrons construit le courant électrique. دونك التيار الكهربائي ملي كيجينا من ديك الحركه ديال الالكترونات وسط الكونديكتور، وسط الموصل المعدني، وسط الموصل الفلزي. مزيان. Le sens conventionnel du courant électrique I dans un circuit est du pôle positif vers le pôle négatif. Donc هذه قلناها بان I كتمشي لنا من الموجب نحو السالب. مزيان. نشوفوا courant électrique dans les électrolytes. Les électrolytes هما المحاليل الالكتروليتيه اللي كتمرر لنا اللي كتمرر التيار الكهربائي. المحاليل المائيه، اغلبيه المحاليل المائيه فهي موصلات للتيار الكهربائي. المهم هنا بالنسبه للتجربه عندنا جينيراتور، عندنا قطب موجب، ها هو غادي هنا حطينا واحد العينه مناش. هاد العينه دابا نشوفوها من بعد. حنا كنعرفوا عينه واحد الميلونج الكتروليتي، فيه ميلونج الكتروليتي فيه ايونات، صافي، فيه ايونات. هادو اللي بالفيولي ها هما، هادو هما الام ان او 4 موان، يعني ايونات سالبه، دي انيونات. وهادو اللي بالزرق سي اي دو بلس هما ايونات موجبه، دي كاتيون. مزيان. الا رديتو البال هنا، بعد ما دورنا التيار الكهربائي وشحال دايز دابا التيار الكهربائي، ها هي اي دايزه، اي كتمشي ديما من الموجب، ها هي غاديه دازت من هنا، دازت نص هذا، وغاديه للسالب. هذا سي ان انتريبتور قاطع تيار. مزيان. اشنو وقع؟ تستفوا هاد الايونات، تستفوا ولاو لينا اللي بالفيولي في جهه واللي بالزرق في جهه. دونك هادو اللي بالفيولي فين غاديين جهه القطب الموجب. علاش مشاو جهه القطب الموجب؟ لانه هما بالفيولي كيديروا الشحنه ديالهم سالبه، ايونات سالبه كتمشي جهه الكاثود. هذا كيتسمى كاثود، يعني القطب العمود اللي مرتبط بالقطب الموجب كيتسمى المهم هادشي تنهضر عليه الكترود. هادو دي زيليكترود، هادو بجوج كيتسموا دي زيليكترود. دونك مشى الالكترود اللي مرتبط بالموجب، والايونات الموجبه مشاو لي زيليكترود اللي مرتبط بالسالب. مزيان. دونك هادشي اللي غادي نشوفوه هنا، هاد ام ان او 4 موان مشات فيغ البلس، و سي اي دو بلس مشات فيغ الموان. وهادشي اللي كنا درنا في التجربه الاولى، لان الايونات الموجبه كتمشي لعند الايونات الموجبه مشات لجهه القطب السالب، والايونات السالبه مشات لجهه القطب الموجب. دونك هادشي اللي غادي نقولو هنا. دون ان الكتروليت il n'y a pas d'électrons libres. دونك في الالكتروليت ما فيهش الكترونات بحال اللي قلنا هنا. حنا قلنا كاين دي زيليكترون ليبر هما اللي كيتحركوا لنا وسط الكونديكتور ميتاليك. دونك هنا لا، il n'y a pas d'électrons libres. La circulation du courant électrique est expliquée par un double déplacement des ions. Donc هنا تيوقع واحد انتقال مزدوج للايونات. مزيان. Les ions positifs se déplacent vers l'électrode relié à la borne négative. Donc avec les électrodes positifs, les ions positifs se déplacent vers l'électrode relié à la borne négative. Les électrodes positifs qui يمشيو vers l'électrode اللي مرتبط بالبول نيجاتيف، والعكس. وهاد النيجاتيف كيمشيو فيغ الالكترود اللي مرتبط بالبوزيتيف. مزيان. هذاك لا بورن نيجاتيف دو لا بيل ابلي كاثود، عقلوا عليها. هذا كيتسمى الكاثود وهذا كيتسمى لانود، صافي. دونك اللي مرتبط بالموان كيتسمى كاثود، واللي مرتبط بالبلس كيتسمى لانود، صافي. هادشي بور جينيراتور. لو كاثود هو الموان
والانود هو البلس صافي. Remarque, les cations Ci2+ sont des ions positifs, se déplacent dans le sens conventionnel du courant. Les ions Mn O4-, des ions négatifs se déplacent vers le sens contraire. Bien. Donc, là, Ci2+, on a ionat moujaba qui مشيو le sens conventionnel du courant, qui مشيو مع الكورون فين غادي الكورون كيمشيو معاه، ولكن الايونات السالبه كيمشيو بحال الطريقه باش كيمشيو الالكترونات. صافي مفهوم؟ المهم نرجع نوضح هنا هنا راه هاد المحاليل الايونيه كيوصلوا لنا غير حتى لهنا، من بعد في السلك الكهربائي كيوليو الالكترونات اللي محركين في السلك الكهربائي. هنا هذا سلك كهربائي كيوليو الالكترونات اللي كيتحركوا، غير هما كيخليو ديك الكونتيتي ديال الالكتريسيتي اللي دايزه بحال كيعاودوا يوصلوها لنا. صافي نرجع للغومارك نشوف الفقره الثالثه. لانتونسيتي دي كورون الكتريك، شده التيار الكهربائي غنشوفوها جوج فهم، نشوف فيها كونتيتي ديال الالكتريسيتي كيلو كبيره، وغنشوفوا فيها شده التيار الكهربائي كيفاش تنحسبوها. Donc, dans le courant électrique, quantité d'électricité. La quantité d'électricité Q transportée par un courant électrique correspond au nombre n d'électrons qui en circulent. Donc, شنو هي كمية الكهرباء؟ هي عدد الإلكترونات اللي كيدوزو في داك السيركوي. Donc, Coulomb est égal à n fois E, tel que Coulomb هي la quantité d'électricité كتكون الوحدة ديالها في النظام العالمي هي C Coulomb. N, le nombre d'électrons, 100 unités, bidon وحدة, ou E, c'est la quantité d'électricité élémentaire en coulomb. Le système international. E est égal à 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs, هذه فايت شفناها في الكاتريام اني. بالنسبة للانتونسيتي دو كورون إلكتريك، دونك ملي عرفنا الكونتيتي ديالكتريسيتي نقدرو نجبدوه التيار الكهربائي. شنو هو التيار الكهربائي؟ التيار الكهربائي هو كمية الكهرباء اللي كتدور لينا في واحد المساحة. مثلا إلا شدينا مثلا واحد مورسو من كابل الكتريك، شدينا واحد المساحه معينه، عرفنا المساحه ديالها لا سيكسيون ديالها، وقلنا لكم شنو هي كميه الكهرباء اللي كدوز لينا تما في خلال 3 ثواني مثلا. دونك هذه هي شده التيار. شده التيار هي كميه الكهرباء اللي كدوز في واحد لا سيكسيون بوندون اون دوغي ديالتا تي، خلال مده زمنيه معينه. دونك اي كتساوي لنا كيو على دلتا تي. عقلوا عليها، دلتا تي كنقول لك 3 سكوند ولا 7 سكوند ولا 20 ملي سكوند اتسيتيرا. دونك حنا ديجا حسبنا كيو، عرفنا العلاقه ديالها انطلاقا من العلاقه ديال الكونتيتي ديالكتريسيتي هي ان فوا 1 سور دلتا تي. علاقه مهمه. كيو هي الكونتيتي ديالكتريسيتي اون لونيتي ديال الكونتيتي ديالكتريسيتي شناهي؟ هي الكولوم في السيستم انترناسيونال. دلتا تي وحدتها هي السكوند في النظام العالمي، اي وحدتها هي الامبيرمتر. قلنا في واحد لا سيكسيون في دلتا تي كميه ديال الكهرباء اللي كدوز في هاد المساحه هادي كتسمى اي. مزيان، هادشي اللي قلنا بالنسبه للاي و كيو دلتا تي حنا عرفناهم وعطينا الوحدات ديالهم. دونك لي سو ملتيبل ديال اي هو الميلي امبير والميكرو امبير. الميلي امبير هو 10 على بيسونس موان 3 امبير، والميكرو امبير هو 10 على بيسونس موان 6 امبير. لي ميزور دونك نشوفو كيفاش غنحسبو لانتونسيتي دو كورون الكتريك. كنحسبو بواحد الجهاز كيتسمى لومبيرمتر. هاد لومبيرمتر يركبو على التوالي في دارة، في الدارة، وكيمكننا من قياس شدة التيار الكهربائي. On mesure l'intensité du courant électrique à l'aide d'un ampèremètre. Le symbole de l'ampèremètre هو هذا، يعني الرمز ديالو هو هذا في وسط الدارة، كنرمزو ليه بدائرة وسطها A. L'ampèremètre se branche en série كيتركب على التوالي. Dans le circuit électrique, le courant doit pénétrer par sa borne positive. Donc ردوا البال للتركيب ديالو. On commence par utiliser le calibre le plus grand existant sur l'ampèremètre. Donc انا تيقول لكم نستعملوا الميناء الاكبر. دونك حنا كنهضروا على الامبيرمتر اللي عنده الابره، ماشي داك النيميريك اللي عنده الابره. كنحاولوا نستعملوا الميناء le plus grand existant sur l'ampèremètre. كنحاولوا نخدموا بالميناء ديما اللي راه كبير. On choisit le calibre sur lequel l'aiguille s'arrête le plus loin possible vers la droite du cadran. L'intensité du courant mesurée est donnée par cette relation. Donc بالنسبة لهاد الملاحظة هادي، on choisit le calibre sur lequel l'aiguille s'arrête le plus loin possible. Donc هذاك الامبيرمتر تيكونوا فيه جوج الميناءات. دونك كيكون مثلا ميناء ديال 30 وميناء ديال 60. كنحاول نختار انا المناسب اللي كتكون فيه ليكوي
ما غاديش حتى للحد قريبه توصل ليا الحد اللي كتكون قريبه من ها هو قال لك on choisit le calibre sur lequel l'aiguille s'arrête le plus loin possible vers la droite صافي du cadran يعني من الميناء. l'intensité du courant mesurée est donnée par cette relation. donc في الاخر ملي كتطبق هادشي كامل كدير اي كتساوي لنا سي فوا ان سور ان زيرو. سي كتعطى كتسمى الكاليبر كتكون هي بالامبير ان بعض المرات كيعطوكم اي وكيعطوكم ان ومهم كل مره شنو كيديروا calibre en ampères n هو le nombre de divisions indiqué par l'aiguille n هي الاشاره هي البلاصه فين شارت لينا الابره. الا شارت لنا الابره في 30 في 15 نديرو 15 شارت في 14 نديرو 14 مقسومه على عدد التدريجات ديال الميناء لو نومبر دو ديفيزيون ديال الكادرون. مزيان دونك نمشيو دابا في اخر الفقرات الاخيره. لانسيرتيتود الارتياب كيفاش نحسبوا الارتياب. دونك كيما ما كنحسبوا بشي جهاز الا تيكون واحد الهامش ديال الخطا واحد الارتياب واحد الخطا. دونك هذا كاين عندنا الارتياب لانسيرتيتود ابسولي الارتياب النسبي والارتياب المطلق. لانسيرتيتود ابسولي هو الارتياب المطلق والعلاقه ديالو هي دلتا اي كتساوي لنا سي فوا اكس سور 100. هاد اكس كيسايبها لنا المصنع ديال الجهاز كتكون مكتوبه تما بانه هاد اكس كتسمى لا كلاس دو لاباراي كتكون معطيه لنا لانسيرتيتود غولاتيف. دونك فاش كتجبد لانسيرتيتود ابسولي منها كنكونوا حاسبين ديجا اي كنكونوا حاسبين ديجا هاد دلتا اي. دونك لانسيرتيتود غولاتيف هو دلتا اي على اي. صافي مزيان. في لي زابليكاسيون غنشوفو بروبريتي دو كورون الكتريك. دونك غنشوفو دو لوا لا لوا دونيسيتي دو كورون وكيطبقنا في سيركوي اون سيري ولا لوا دي نو كيطبقنا في سيركوي باراليل. دونك هادو مهمين وخصنا نكونوا ضابطينهم مزيان وما ناخذوا بهم في التمارين مزيان لا في السانكيام لا في السيزيام لا في باك. دونك ردوا البال. لوا دونيسيتي دو كورون سيركوي اون سيري. l'énoncé l'intensité du courant est la même en tout point d'un circuit série. دونك في واحد الدارة واحد التركيب على التوالي راه التيار الكهربائي اللي داير في ديك الدارة كاملها راه كيكون هو ما كيتبدلش. يعني الا كانت اي كتساوي 3 امبير 3 امبير هي اللي كدور تما صافي في التركيب على التوالي. هكا كتقولنا لينونسي. دونك خصنا نضبطو هاد لينونسي. بالنسبه للوا دي نو هاد لوا دي نو كيطبق لنا فاش في دارات مركبه على التوازي فيها تركيب على التوازي. دونك غنكونوا عارفين واحد المفهوم جديد اللي هو لي نو العقده هي واحد النقطه اللي كتكون بثلاثه ديال لي ديبول ثلاثه ديال ثنائيات القطب. ما يمكنش ثلاثه ديال ثنائيات القطب مثلا مصباح مقاومه ومولد. دونك هادو ثلاثه ديال ثنائيات القطب كلهم تيتلاقاو الخيوط باش كنلاقيهم كيتلاقاو في عقده وحده. دونك كاين تيار جاي مثلا تيار جاي من المولد كيتفرق ليه على المصباح وعلى المقاومه. دونك هنا كاينه عقده التيار اللي جاي مع التيارات اللي خارجين. دونك داك التيار تقسم على جوج ماشي تقسم على جوج. مثلا الا كانت فيه 4 يقدر يكون هذاك اللي خرج المصباح فيه 1 واللي خرج المقاومه فيه 2 صافي مزيان. c'est-à-dire بالنسبه للونسي ديال لا لوا دي نو la somme des intensités du courant arrivant à un nœud est égale à la somme des intensités du courant partant de ce nœud. donc مجموع التيارات الخارجه كيساوي مجموع التيارات الداخله كيساوي مجموع التيارات الخارجه. دونك غنشوفوا هذا المثال هذا باش نختموا الحصه ان شاء الله. هذا المثال عندنا هذه العقده هي ان اشنو هما التيارات اللي داخلين. دونك حاول بعقلك التيارات اللي داخلين عندي اي واحد هي داخله الاي وعندي اي 5 هي داخله الاي. ولكن شنو هما التيارات اللي خارجين؟ شوف هادو فين غاديين. هذا خارج من اي 3 خارجه اي 4 خارجه اي 2 خارجه. حنا قلنا في العلاقه مجموع التيارات الداخله يساوي مجموع التيارات الخارجه. وهادشي اللي غنديرو التيارات الداخله هي اي 1 مع اي 5 هي اي 1 مع اي 5 كتساوي لنا التيارات الخارجه اللي هي اي 3 زائد اي 2 زائد اي 4. المهم نتمناو تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحصه هذه وكما كنقول ديما هاد الحصه هاد القناه تخصصات على حساب هاد الحجر الصحي باش تعاونكم باش تهرسوا الملل وباش تستافدوا وباش تدعموا راسكم في المواد اللي نتوما ناقصين فيهم وتحاولوا ترجعوا بوجه اخر وبنفس جديد للدراسه ان شاء الله وقت ما وجدت. ما غاديش تندم على هادشي اللي غادي ديري الا حاولتي. وانا موجود وقت ما كان شي تساؤل على الكومونتير حاولوا تحطوهم تما ومرحبا باي تساؤل ديالكم ونحاولوا كي كنقولوا ناخذوا جهدنا في هذا الحجر الصحي ونبقاوش جالسين غير عاطينها الفراجه والافلام والمسلسلات. نحاولوا ندعموا راسنا ونقويو راسنا ونتمكنوا من المواد اللي كنا حنا ضعاف فيهم واللي خصهم الوقت. هذا هو الوقت فين خصنا نضبطوهم. وراه كنقول السانكيام اني هو البكالوريا.
Merci pour votre attention. Merci de votre attention. Et au revoir. Fin de la séance. Salam alaikum wa rahmatullah.